هاي أول مرة أجرب القابولي العماني. طبعا الطعم مالته كلش طيب وسهل سريع، ما ياخذ وقت هواية. حضرته بجدر واحد، طبخت الدجاج وبعدها التمن. أول شي حمست بصل لحد لما ياخذ لون، ضفت الدجاج وقلبته من جميع الاتجاهات حتى ياخذ لون. ضفت البهارات الصحيحة اللي راح أذكرها أسفل الفيديو. ضفت مي حار وراح أشيل هذه الزفارة كلها اللي تطلع. راح أقبقه، تقريبا أخذ وقت نص ساعة، وبعدها راح أشيل الدجاج وأدهنه بزبد وأخليه بالفرن. والمي مالت الدجاج راح أخلي بيه التمن اللي أنا منقعته تقريبا ربع ساعة. وراح أطبخ هذه الحشوة مالته اللي كلش طيبة، اللي هي بصل وكشمش هنا غاسلته بس وقليته وياه بزبد، وخليت الحمص او يسمونه اللبلبي، والبهارات فلفل اسود وكركم وشوية كاري، وبعدها ضفته على التمن اللي صار طعمه يجنن لان طبخناه بمي الدجاج اللي ماخذ كل البهارات. وهذا الدجاج بعد ما طلعته من الفرن كلش طيب طعمه، جربوا وعوافي علينا وعليكم.